السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا يا حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير وبصحة. فيديو النهاردة يا حبايب قلبي معايا وصفة رهيبة وجميلة هتعجبكم جدا. الوصفة دي هتخلصكم من اعراض البرد ونزلات البرد، والجماعة او الناس اللي بيعانوا من حساسية الصدر. الوصفة دي جميلة جدا، ولو حد عنده كحة ومزمنة مطولة معاه، الوصفة دي جميلة هتخلصوا من الكحة، ولو واظبتوا عليها هتمنع اي نزلات برد تجيلكوا، لانها بصراحة مضاد حيوي قوي جدا ورهيب، وانتوا هتجربوها تشوفوا بنفسكم. وصفة بصراحة جميلة جدا جدا، وبصراحة يعني انا متعودة عليها. وانتوا لما تجربوها يعني مش هتحتاجوا لاي دكتور، وممكن كمان تدوها لاولادكم الاطفال لو بيعانوا من كحة او عندهم برد ونزلات برد. لو اخدوا منها معلقة جميلة جدا جدا، وهتشوفوا يعني نتيجتها بتبان بعدها بيوم واحد، الكحة بتختفي تماما. بس حابة قبل ما ابدأ الفيديو حابة اقولك، لو انت اول مرة تشوفي قناتي واول مرة تشوفي الفيديوهات بتاعتي، يا ريت تشتركي في القناة بالضغط على الزرار الاحمر الموجود اسفل الفيديو المكتوب عليه اشتراك او سبسكرايب، علشان يوصلك كل جديد بتقدمه القناة، وعلشان اقدر افيدكم يا حبايب قلبي. يلا بينا يا حبايب قلبي نبدأ الفيديو بتاعنا. بسم الله. الوصفة بتاعتنا حبايب قلبي عبارة عن بصلة زي كده، اي حجم عندك، المهم اي بصلة تقضي الغرض. وبعد كده هنقشرها كويس جدا، وبعد كده نغسلها كويس طبعا، وبعد كده هنقطعها قطع صغيرة زي ما انتوا شايفين كده. المكون بتاعنا التاني معلقتين عسل اسود، وبعدين هندلقهم كده على البصل بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده، وبعد كده نقلبهم مع بعض كويس جدا بس كده. وهنقلب المكون البصل مع العسل كويس جدا لحد ما يمتزجوا مع بعض كويس، وبعد كده هنسيبهم لمدة ساعة. وهنا بعد ما قلبتهم هسيبهم زي ما قلت لكم كده لمدة ساعة، وبعدين هقول لكم هنعمل فيهم ايه. وهنا يا حبايب قلبي بعد ما سبتهم ساعة، شايفين مية البصل نزلت مع العسل؟ شايفينه عمل يتسائل جميل ازاي؟ السائل ده بقى هو المضاد الحيوي اللي انا بقول لكم عليه، ده الرهيب اللي بيشفي من الكحة وبيقضي عليها، احسن من المضادات الحيوية اللي احنا بنديها لاولادنا واللي احنا دايما بناخدها. اولا بتقضي على مناعتنا ومناعة اطفالنا، وغير كده بيرجع تاني الميكروب تاني بيزيد وبشراسة علينا تاني، وطبعا بيرد علينا المرض تاني، الكحة او السعال، او لو حد عنده حساسية صدر دايما طبعا الكحة مش بتفرقه. لكن لو واظبتوا على الوصفة دي واخدتوا معلقة واحدة من السائل ده، طبعا احنا هنصفيه دلوقتي، وبعد ما نصفيه هناخد معلقة الصبح ومعلقة بالليل من السائل ده. رهيب جدا جدا وعن تجربة، وانتوا لما تجربوا هيعجبكم جدا جدا. وهي دي وصفتي النهاردة. اتمنى حبايب قلبي ان الوصفة تنال اعجابكم، ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوناش في لايك وشير وسبسكرايب للقناة. وكنت معاكم ايمي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.